السلام ومرحبا بكم على قناتنا الأخبارية الحرية لا ليبرتي. اليوم جبنا لكم أخبار جديدة كيف ما تعودنا، وباش نحكيو على تصريحات الهيئة العامة للسجون والإصلاح، توضيح بخصوص وضعية النائب ياسين العياري اللي قالوا أنه الأيامات هذوما عامل إضراب جوع في الزنزانة متاعو ولا في السجن متاعو. بيّنت الهيئة العامة للسجون والإصلاح أن إدارة سجن المرناقية لا يمكن لها بأي حال من الأحوال منع السجين ياسين العياري نائب برلمان المجمد من مقابلة قاضي تنفيذ العقوبات الراجعة إلى المؤسسة بنظر متى حدد موعد لذلك يوما وساعة. وفي ذلك الإطار رد على اتهامات بخروقات في حقه من قبل حزبه حركة أمل وعمل. وأوضحت الهيئة في بيان لها يوم الخميس بخصوص عدم تمكين العياري من الرسالة التي تصله من خارج السجن، وما أثاره من محاولة فرض عزله عليه أن الرسالة التي تلقاها النائب المجمد عضويته لم ترد من عائلته وإنما من مواطنين استجابة لدعوى المتعلقة بتلقي شكايات اعتبارا لصفة النيابية، وهي محفوظة بالمكتب المخصص لأدباش المساجين، وسيتم تمكينها منها عند الإفراج عنه وفق التراتيب الجاري بها العمل في الغرض. وأكد أن المعني بالأمر يتمتع بالرعاية الصحية اللازمة شأنه وشأن بقية المساجين وفق ما ينص عليه القانون عدد 52 لسنة 2001 المؤرخ في 14 ماي 2001. ولا صحة للإشاعات بخصوص تدهور حالته الصحية. ما تنسوش لايك واشتراك وتفعيل الجرس وبالبال.